بكل. يعود هو الهم تاعو معاه. نهار جيت وانا معاه، عندي 4 سنين وانا معاه، ما نقدرش. ها كيفاه؟ ما نروحش، تحرقني ولا ما نروحش، ما نروحش. ينعشق فيها. يعشقها صح، يعشقها. ويعشق صح ويبكي ويلف بها. بصح ما يأذيهاش. ما يأذيهاش، خاطر ما هو بدا يعشق فيها ونسى كلش على وجهه وحوس ياكل برك. هو الجن الهم تاعو شي جاي باه يفسد عليك، جاي باه يقلقك في الدنيا هذه. ما جاش بيه يقلقك، هو عنده un poste de travail جا حكمه برك. هذا واش كاين برك. الدور تاع الجن راهو ما يجيش على جال باه يفسد، لا، بصح لازم يقوم بالدور بصح تاعو. يقول لك سامحني، انا تفضل. انا شفت عائله كاين بنات، كاين الاب والام والبنات، ما عندهمش ذكور، عندهم غير البنات. تشوف الطفلة كيف تتهز تخبط الحيط وعياو يكتبوا، تشوف كتيبة بالدم في الحيط تكتب. باه يخوفوا. ما نروحوش بعيد اخي، يقولوا باللي كاين واحد رقه وحده الحجر يخرجوا من عينها. قول لي برك، هذيك المراة وزينة الحجر عندها carrière، ها وجايب الحجر ويرميهم ويقصر بالعبد، وهو عند روحه باللي راهو دار معجزه، راهو خرج الجن ونحى هذاك السحر. في الدنيا هذه كاين ال maçon، l'électricien، طرق باه مهنة. باه يعزز بها العباد، باه يقعد باه يشوفوا الناس باللي راهي والله مصيبة كبيرة ماناش قادرين نديروها. الشعرة قد منا لتندو وما تحبش. ربنا الخالق وما خلقش هذاك الشعر، يجي الجن يخدمه. هنا راهو جن قاعد يخدم ويعجز في الراقي، والراقي يعود يشوف روحه في مصيبه، وش يقدر معها برك. هذوك كل امورات يحوس الجن يعجز بها الانسان ويخوفه ويرهبه، كما يحكي ويقولوا دار تشعل فيها النار في شوكه. وقتاه الشيطان يستولى علينا؟ كي نعودوا بعاد على ربنا. حنا كي نروحوا عند السحار ونقولوا له شوف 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 الشيطان وين يخمم، وشوف حنا زين ما رانا غافلين في الدنيا هذه. الشيطان كي تروح انت عند السحار وتقول له انا راح نسحر فلان، يقول لك جيب لي سردوك. علاه السردوك؟ علاه السردوك؟ باه ما ينوضكش الصبح، خاطر ما السلاح نتاعك في الصبح. كون ما تنوضش الصبح راك في يد الشيطان. بصح رانا بكل ما نوضوش الصبح، لا حنا نص هو المشكل هو تم. نص المشكل هو تم. نص تاع المسلمين ينوضوا المشكل الصبح. هو تم، المشكل هو تم. كون جينا نوضوا كل الصبح كون الشيطان راهو خاسر. مادام الشيطان هو اللي رابح درك، حنا ما نوضوش الصبح. الهم تاعو تم. والهم تاعو الثاني، شوف منيح زي يخمم الشيطان، راهو ما يقبلش واحد قائد يقود الأمة ويخرجها من الظلم والله من الضلال اللي راهي فيها. شو وين يروح؟ يروح هو يحارب في هذاك القائد. لازم القائد ده ما يكونش، خاطر ما هذا هو اللي راح يخرج الناس. كي تروح عند المرابط لما العتروس وش يكون في القطيع؟ هو الشاف. هو الشاف. شفت وين رايح؟ هو قاعد ينعت لك بلي القائد وما يقبلوش هو هذا، او قاعد يحارب يكون قائد على القطيع، وين حتى باه يجي قائد في البشر ويخرجهم من الظلام تاعهم. الرسول صلى الله عليه وسلم كي عاد راه يظهر الشيطان عيا يدير سيدنا ابراهيم مع ولده، عيا يدير مع مرته، غير باه ما يكونوش في الطاعة تاع ربهم وغير باه ما تمشيش واش كان حاب ربنا. قول لي دركا حنا نهضروا على هذاك اللي الكتوبه ولا الحرز هذاك. الحرز. الحرز. نعم. يديروا الحروز. نعم. هاد الحروز ياثروا على الانسان؟ حد الحرز تلقاه مكتوب بطريقة عشوائية خلاص، هو ما عنده حتى ضرر. الورقة يعني. الورقة هذيك اللي فيها مكتوبة راهو يتمس. كي نروحوا للمراة تروح عند المرابط تقول له انا حاب راجلي يولي نعجب بحدايا، راجلي يقول نقول انا يا راجلي طبقها. كي نقول له اروح للدار يروح، كي نقول له خرج من الدار يخرج، كي نقول له حاب ناكل هذيك ناكلها، كي نقول له نروح للبلاصه هذيك يروح، لازم يطيعني فيها الكل. سيد الشيخ ديرها لي. يحكم هو هذاك السحار يكتبها بيده، يكتبها مع الشياطين. بصح الشياطين tellement اللي ما همش عاطين importance وعم بالهم باللي هذاك قاعد يتعب في روحه برك، يبداو يديروا في الخطوط تاع روحهم برك، يكتبوا حتى حاجه، عم بالهم باللي حاجة ما عندهاش importance وما هي المفعول تاعها خاطئ هي خلاص. او حنا الجنون هما اللي راهم حابين يوصلوا لهذيك الحاجه، وهم يخدموا ديك الحاجة. لاش انت ماكش مقصود فيه، كنت حاب déchiffrer يسكنك الجن. يسكنك. نعم إيه. كنت حل كنت تحل الحرز هذاك وتقراه يسكنك الجن. لاش هو ماكش فاهم فيه، هو حتى كي يقول لك حرز اول حاجة يرقي الماء، وماشي يرقي كاين ايات يعرفوهم الرقات باه يحرقوا هذاك الحرز. كاين الايات الموضوع كيما المحكمة. بصح فهمني كيفاه حرز؟ نعم. الكتيبة اللي فيه ما عندهاش اهميه. ما عندهاش اهميه. بصح كي تحلو كي نحرقوه بصح كي تحلو الجنة وجاي ليه جاي به هو الحرز هذاك يجيك الحرز اي سحر وخاطي هو اللي يضرك مهما يكون السحر هذاك. اصدر مش ومش المادة هذيك اللي هو الجن هو اللي الجن هو اللي جاي يلعب الدور تاعو. مراة جاي يرقيو فيها يخرجوا les lames من فمها. كاينه هذه ولا صارت ولا ما صارتش؟ صرات. قول لي برك انا نستعمل la lame، نستعمل الموس باه نقطع ولا نستعمل؟ مراة يرقيوها يخرجوا 30 lames من فمها. وش علاش سحرها ب les lames؟ ومنين جاو les lames؟ ايه non هذا علاه ب les lames بالذات؟ علاه مش حاجة واحدة اخرى؟ انا كون نسحرك ب les lames، ب la lame تبلعها تقطعك من مصارنك. بصح انا نسحرك ب la lame وتبلعها، منين تبلعها انت هذه؟ ما يبلعوها ما والو، راهي ماهيش في الجو خلاص. مراة تخرج كانيطه من الاخر من فمها، تخرج كبه تاع خيط من فمها، تقياها طاحت. منين طاحت هذه؟ jamais كان فيك رجع. هو الجن اللي قاعد بحداها هو اللي رمى هذيك الكانيطه، هو اللي حط. بصح est-ce que يقول لك par exemple الراقي كي كل 5 5 انا حط 5 لتر يشربوا 5 لترات ماء. وكان يحطوا الحنة، يحطوا من الحنة في الماء زي ما يتقياش هذا، يتقيا بالسيفه، يتقيا ودنيه. يتقيا. الايات نتاع السحر باه نعرفوا، باه نخرجوا السحر ونعرفوا باللي السحر هو اللي يخرج. وقتها نعرفوا باللي السحر هو اللي يخرج بالايات اللي عطيناها. قول لي السحر وين يروح، قول لي وين يروح في واحد كي يتسحر اول مرة جا الجن الاول كلا هذاك السيد في العرس. ما ننساش نقطة برك، كاين ناس يقولوا باللي كي يعود السحر ماهوش قاصدنا ما نتقاسوش به، هو يتقاس به. اللي يجي يقول راح تاكل معايا باه ما نتقاش بالسحر، تقاسوا معاه ما كانش خير. الشيء اللي راح يضرك يضرب. سيدي الانسان اللي كان دار السحر لواحد ولا وحده، نعم إيه. لكن عاد معها انسان معها ولا معاه ويقسموا الماكلة هذيك يتقاسوا معاهم من باش مش بسمو ما بسم واحد فريد كون يحطوا طرف اللحم، يحطوا طرف اللحم في صحن في عرس ونتقاسموا انا وياك اللحم هذاك وياكل معنا واحد الاخر نتشا ما يسكنوا الشيطان يعني يقيسوا كلا يجي تجيب صاحبه ويدخل. كمل لي وين يروح السحر؟ وين السحر؟ السحر كي يبلعوا الانسان يروح الماكله، كي يبلع الماكلة يدخل الجن مع الماكلة. اول حاجة يديرها الجن يحوس باه يخلي هذيك الماكلة ما تروحش وتبقى ديما دايما دار نتاع l'estomac ولا في البلاصة اللي يحب هو يحطها. لكن هما الناس سحروا هذاك الانسان ما يحبسوا كلاويه يروح السحر لكلاويه، لكن حابينه باه يقيسوا الزهايمر يجي للسحر الجن يروح للسحر يحطوه فوق راسه. راك معايا؟ الان في الكرش هنا اللي تعدي وين تعدي الماكلة والشراب، هنا الجن ي provoquer la constipation للانسان، يجيب مادة الانسان بمسلانو كي يمرض.